السلام عليكم. في خمسينات القرن الماضي في جامعة برينستون في ولاية نيو جيرسي دخلت بنت شقرة على كافيتيريا الجامعة، وكانت هاي البنت جدا جميلة. لفت رؤوس كل الشباب اللي كانوا قاعدين بالكافيتيريا، فكان في مجموعة من الشباب قاعدين مع بعض. صاروا هدول الشباب بدهم يتنافسوا كيف انهم بدهم يفوزوا في هاي البنت ويزبطوها لإلهم، واستخدموا نظرية اقتصادية مشهورة جدا تم تأسيسها من الأب الروحي للاقتصاد الحديث آدم سميث. أسس نظرية في منتصف القرن الثامن عشر ظلت تستخدم من الاقتصادات العالمية لأكثر من 200 سنة. كانت هاي النظرية بتنص على أنه في المنافسة الطموح الفردي يخدم الصالح العام. Have you remembered nothing? Recall the lessons of Adam Smith, the father of modern economics. In competition, individual ambition serves the common good. Exactly. Every man for himself, gentlemen. فصاروا الشباب كلياتهم بدهم يتنافسوا لمصالحهم الفردية انهم يفوزوا في هاي البنت الشقرة اللي كلهم كانوا عيونهم عليها. واحد من بين المجموعة تبعت هاي الشباب اللي كانوا عم بتنافسوا على البنت اسمه جون ناش، وكان عم بيحضر لرسالة الدكتوراه تبعته. جون ناش لما شاف الطريقة اللي صاروا الطلاب بدهم يتنافسوا فيها مع بعض وبدهم يفوزوا بهاي البنت، انتبه انه في خلل بالنظرية الاقتصادية تبعت آدم سميث، والخلل كان هو انه الكل بده يتنافس لمصلحته الفردية. Adam Smith needs revision. What are you talking about? فراح وقتها جون ناش حكى لاصحابه انه نظرية آدم سميث تحتاج لإعادة نظر وتصحيح. أكمل جون ناش وحكى لهم إنه آدم سميث حكى إنه كل فرد بيفكر بنفسه لمصلحته الخاصة، وهي هي بتخدم المصلحة العامة. قال لهم إنه هاي النظرية ناقصة غير كاملة. Adam Smith said, the best result comes from everyone in the group doing what's best for himself, right? That's what he said, that's right? Incomplete. Incomplete. Okay? Because the best result would come from everyone in the group doing what's best for himself and the group. فالواجب أن يكون كل شخص بيفكر في مصلحته الشخصية ومصلحة المجموعة تبعته. فشرح لهم، قال لهم لو إحنا كلياتنا رحنا توجهنا بدنا نظبط هاي البنت الشقرة، وإذا هاي البنت الشقرة حست إنه إحنا كلنا عنا إعجاب عليها وقاعدين عم نتنافس عليها، رح يصيبها غرور ورح نصطدم ببعض وما حدا فينا رح يفوز ورح نخسر. وبعديها طبعا عشان احنا كلياتنا بدنا نظبط بنات ويصير عندنا صحبات، راح نروح نتوجه لصحباتها عشان نظبطهم. صحباتها بنفس الوقت راح يفشلونا وما راح يطلعوا معنا، لانه ما حدا بحب يكون الخيار الثاني. انت اخترت صاحبتي بالبدايه وما زبطت معك، بعدين اجيت لعندي عشان ما طلع بايدك حيله مع صاحبتي، فراح يرفضونا كمان وراح نروح كلياتنا خاسرين. وقدم لهم اقتراح، قال لهم ماذا لو احنا كلياتنا توجهنا لصحبات البنت الشقرة واهملنا البنت الشقرة كلياتنا. البنات اللي هم اقل جمال من البنت الشقرة راح يحسوا بالاهتمام وراح يوافقوا علينا كلياتنا، فاحنا وقتها كلياتنا راح ننتصر وكلياتنا راح ننجح. الخاسر الوحيد فعليا راح تكون هي البنت الشقرة. هاي النظرية تعرف بنظرية التوازن الاقتصادي The Equilibrium. هاي النظرية صححت نظرية قامت على أساسها الاقتصادات العالمية لأكثر من 200 سنة. وهاي النظرية اللي احنا بنسميها بأيامنا العادية بالتعاملات It's a win-win situation، إنه أنا بفوز وإنت بتفوز، إنه كل الأطراف تطلع فائزة في النهاية. جون ناش كان عنده الجرأة إنه يصحح نظرية كانت متوارثة لأكثر من 200 سنة، ونظريته فعلا فادت الاقتصاد الأمريكي والاقتصاد العالمي، فهو واحد من العباقرة في الرياضيات والاقتصاد. يعني اللي كان بحاول يحكي لكم إياه جون ناش يا جماعة، إنه لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. والآخر أدى هذا الفكر بأنه حصل على جائزة نوبل بعام 1994. You are all my rations. اللي حابب يعرف أكثر عن قصة جون ناش يحضر الفيلم اللي اسمه The Beautiful Mind، انتج بعام 2001، فيلم أمريكي حصد 4 جوائز أوسكار من تمثيل الممثل الأسترالي راسل كرو. واحد من أروع الأفلام اللي ممكن تحضروها على الإطلاق. العبرة من هاي القصة إذا كلنا بلشنا نفكر بطريقة جون ناش بأنه المصلحة العامة هي فوق المصلحة الفردية، نقدر ساعتها نوصل لإنجازات بتمثل المجتمع بشكل عام. وكيف إحنا ممكن ننسجم بهذا المجتمع ونكون جزء منه. لازم نعرف كيف نقسم نفسنا وإيش المصلحة اللي إحنا بندور عليها، وكيف بدنا ننسجم بالمصلحة العامة تبعت كندا نفسها. المصلحة العامة دائما أعلى من المصلحة الفردية، وهي فعلا بتحقق النجاح لكافة الأطراف.
فإذا الجالية العربية في المهجر بلشوا يشتغلوا مع بعض كمجموعة بدل ما كل واحد يفكر بمصلحته الفردية، ساعتها بنقدر ننجز، وبنقدر مش بس نوصل أصواتنا، بنقدر نكون فاعلين في القرارات السياسية والاقتصادية في الدولة. وبالنهاية النجاح الجماعي راح يبرز الأفراد بشكل عام، وراح اشرح لكم اياها هذا بتفصيل بالفيديو القادم ان شاء الله. بس ما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، ونشوفكم في الحلقات القادمة. الى اللقاء. Ladies and gentlemen, the great John Madden.